8 سنين جواز، البيت واسع مرتب لكنه فاضي من أهم حاجة. يمكن السنة دي يا رب نفسي أكون أم. اتأخرت ليه؟ كنت عند أمي. كل مرة هتسألي نفس السؤال، لحد إمتى؟ الناس كلها خلفت وبقى عندها أولاد إلا أنا. نفسي في ولد شبهك. لا، أنا عاوزة بنت شبهك. يا ابني اتجوز، حقك يبقى عندك عيل. طيب يا ماما، هفكر في الموضوع. لازم تخلف ويبقى عندك عيال، ده حقك يا ابني. أمل، إحنا لازم نتكلم. أنا بفكر أتجوز. تمام، يمكن ده الحل. أنتي مش زعلانة؟ المهم أنت تكون مبسوط. متشكر إنك متفهمة. المهم تبقى مبسوط. أخيراً هبقى جدة. أنا محتاج أبدأ من جديد. أنتي مجنونة؟ ليه ساكتة؟ لأني بحبه ومش عاوزة أجرحه. وعدتك أكون سندك حتى لو على حساب قلبي. لو سمحتوا أنا عاوزة أحكي لكم حاجة. 8 سنين وأنا سامعة نفس الجملة، إن المشكلة مني أنا. بس الحقيقة المشكلة عمرها ما كانت فيا. أنا اللي عملت التحاليل والزوجة طلبت مني محدش يعرف. يعني ابني هو السبب؟ أنتي كنتي عارفة كل ده؟ ليه ما قلتيش؟ علشان رجولتك كانت أهم عندي من حقي. أنا ظلمتك، سامحيني على كل مرة بصيتلك فيها بنظرة لوم. أنا سامحتك، بس أنا نسيت نفسي وأنا بحبك. أنا ماشية مش علشان بطلت أحبك، أنا ماشية علشان أرجع أحب نفسي. مش كل نهاية خسارة، بعض النهايات نجاة. الحقيقة ممكن تتأخر، لكنها دايما بتوصل في الوقت اللي ينقذ روح حد كان بيتكسر بصمت. 8 سنين وهي شايلة ذنب مش ذنبها علشان تحافظ على رجولة راجل قرر يستبدلها، لكن الحقيقة عمرها ما بتفضل مستخبية. تعالي يا بنوتي، اقعدي جنب تيتا حبيبتك. تعالي احكي لك حكاية حلوة. أصل الحكايات ما بتحلاش غير لما الليل يسكت. زمان يا ستي البيوت كانت صغيرة، بس القلوب كانت واسعة تكفي الدنيا كلها. كان في بنت اسمها سعاد، ضحكتها تسبقها قبل ما تدخل أي مكان. وفي يوم شافها شاب بسيط، لا غني ولا وسيم قوي، بس عينه كانت مليانة حب، وكان يجي يستنى تحت البلكونة كأنه بيستنى العيد. وفي مرة رميت له المنديل بالغلط، قام شايله كأنه كنز واحتفظ بيه. أصل زمان يا بنتي الحاجة الصغيرة كانت تسعد القلب الكبير. خروجاتهم كانت بكيس ترمس وكوب شاي، مفيش مطاعم ولا فخامة، بس الضحكة كانت مالية الدنيا. وفي يوم اتخانقوا مع بعض. خلاص أنا مش عايزاك. بس يا بنتي اللي بيحب بجد ميعرفش يمشي. فضل واقف تحت المطر بالساعات لحد ما أمها بصت من الشباك وقالت: يا بنتي الراجل ده شكله ناوي يعيش معاكي العمر كله. واتجوزوا، لا فستان غالي ولا قاعة كبيرة،
بس كانت فرحة تكفي بلد. وكانوا برضو بيتخانقوا ويصالحوا بعض بسرعة. أصل زمان ما كانش حد بيكسب الخناقة، اللي كان بيكسب دايما هو البيت. تيتا عاوزة تقولك يا حبيبتي، الحب مش كلام حلو بس، الحب إنك تحس بيه أمان. أحلى حاجة في زمان إن الناس كانت بتحب بقلوبها مش بموبايلاتها. وبعدين يا تيتا عاشوا مبسوطين؟ أيوة، عاشوا مبسوطين علشان حياتهم سهلة وبسيطة، وعلشان كل واحد اختار التاني. افتكري كلام تيتا، الحب الحقيقي مش اللي يبهرك، الحب الحقيقي هو اللي يطمن قلبك. تصبحوا على حكاية حلوة من بيت تيتا. برافو يا ليلى، دايما مبتسمة ونشيطة. شكرا يا فندم. I'm so tired. ليلى، انتي شاطرة على طول مبسوطة، عمرك ما بتزعلي خالص؟ أنا زي الفل. هو ليه محدش بيسأل أنا عاملة إيه بجد؟ كلهم بيحتاجوني بس محدش حاسس بيا. كل شيء هيكون تمام، أنا هنا. شكرا يا ليلى، أنا محتاجة لك. الحفلة دي كلها علشانك، ابتسمي. انتي أقوى مما تتخيلي وأنا فخورة بيكي. أنا دايما بكون أنا القوية، بس مين يسند القوي؟ مالك النهاردة ساكتة ليه كده؟ مش دي ليلى المرحة اللي أنا أعرفها؟ لا عادي، أنا تمام. أنا تعبت إني أبان بخير طول الوقت. مالك يا ليلى؟ انتي مش كويسة صح؟ أول مرة حد يسألني السؤال ده. أنا كنت فاكرة القوة يعني متتكلمش. اتكلمي يا ليلى، احكيلي. القوة إنك تعترف إنك تعبان. أنا مش عايزة أبان قوية، أنا عايزة أرتاح. هادي الملفات للمراجعة. مش قادرة أشتغل النهاردة. طيب ماشي. مش كل اللي بيضحك سعيد، بعض الناس بس اتعودت تخبي وجعها ورا ابتسامة. أحيانا أقوى قرار في حياتك إنك تختار نفسك من غير إحساس بالذنب. بطلت أجي على نفسي، أنا استاهل أرتاح زي ما بريح الناس.